المجتمع المدني عنده بحال نقولوا des points vides، يعني ما كاينش واحد الترابط في المجتمع المدني باش الناس حتى يعرفوا المشاكل اللي عندهم، يتفاهموا بيناتهم ويوصلوا هذوك المشاكل عند المؤسسات العمومية اللي تقدر تقوم هي بالدور تاعها كمؤسسة. كنطلبوا يعني الجهات المسؤولة تكون عندنا، ما يكونش عندنا اشكالية la communication، تكون هي très bien باش يعطيونا، يقدروا يعطيونا des projets يكون مدققه بالتدقيق باش نقدروا نزيدوا الى الامام. اقول الوضع الحالي ان المجتمع المدني صحيح انه قوي على مستوى تاطيره، على مستوى تواجده في الساحة، ولكن على مستوى علاقته بالمجالس المحلية علاقته ضعيفة جدا، وذلك لاسباب متعددة وكثيره. الآن كما كتشوفوا مورايا كاين، انتقلنا إلى الورشات وقسمنا المشاركين اللي فيها أغلبية ديالهم جمعيات وفيها إعلاميين وفيها موظفين كذلك ديال الجماعات المحلية. الهدف من هاد les ateliers ماشي هو التكوين، ماشي هو formation، ولكن نقربوا شوية شنو هو le coaching territorial عبر الممارسة مجموعة من les jeux ديال اللعاب تربوية بيداغوجيه، ولكن هي الهدف الاسمى و le noyau ديال le coaching territorial.